50 دولار بالكوريه. فكثير اشياء متحمس كلش كلش. شوف حبايبي، M4 لازم اجيب الكوريه، احاول ب 24000 شده. متحمسين؟ والشباب شلونهم مرة ثانيه؟ كل شيء زين؟ هذا والله. زينين. حاسين حاسمين راح تجي. الي حموش ما موجود، يلا عيون حمودي ابو جاسم، ولا حمودي ما موجود. يلا عشان ما يزعل، عشان ما يزعل. ايه. دائما زعلان. ولو اللي ما موجود ما نفتح له اسمه، بس okay هذا هو حمودي. دائما زعلان. ابو جاسم. أوف، شوية. أوف، أوف. آه. هذا وهذا المنو الي، تعال تعال تعال. يلا. حبايبي، طبعا اتصور على iPad. iPad يمكن الحظ يكون احسن. يا رب ان شاء الله. هاي حظي، تخيل يجي ال M4. لا لا. يعني- ترى اوف. wow. في نسبة ثلجي. كبيرة يجيك. شخماقه هاي. okay، M4 it's max، لازم اجيب الشباب يجوز العب حبايبنا، ما اطول عليكم، it's PUBG كوريا. نعم، هاي سيارتي، هاي سيارة، كل شيء كوريا. اذا صارت على الحاسب باو، اصلا ما عندنا هذا بالاساس. وينه؟ هسه راح ينزل. ها؟ بعد ما صار له download ات. باو على السيارات. يلا بعدين نشوف حبايبنا. نجي هنا 10 العيون امير، روح. let's go. تعال. لازم تعال. يجي. في قطعة كمان ها جنب لازم. ال M4. okay، كله مشي. بهاي تعال. السهولة هون عصب رايك؟ شلون؟ معقول تيجي بهاي السهولة؟ توقع. بس مو مثل العالمية يعني. حلو حلو. yes. والله شنطة حلو. ثلجية حلوة. اجى واحد شتوية، صرنا RP 4. نجي هنا ال backpack. حلوة. شوف loading، ما له مشكلة. واللبسة level عطرو. اثنين، اها، وواحد. okay، شنو رايكم شباب؟ حلوة. والله حلوة. حلوة. طبعا انا حساب الكوري يا حبايبنا ما العب ابدا، game واحد لعبت، صار لي 3 season ات. امين يحب يلبس هيك ملابس. روعه أوي. الناس فيها اسطورية. ايه، وتعرف هذا المنو؟ يعني من هذا ال M4 في؟ ثلجية ما يجي ليه؟ دايم. شلون امير؟ هذا مو دايم موجود هذا ال M4 ثلجية. لا يروح يا معود كوريا. اي game. هذا snowflake، شنو snowflake؟ girl. مال بنات. الله، شنو هذا؟ اي game mini. ميني. منو هذا؟ ميني حمو ثلجي. مال منو هذا؟ متيف؟ حظي حلو طالع إيه. لحد الان حطيه، لحد الان، اوف، لحد الان حطيه هو الافضل حظ. الاول. جاك ملك دايماً- الحظوظ. دايماً. ملك البكيجات جاك حظ. منو هو؟ اني شنو؟ طبعا حبايبنا، اللي يسال يقول اتو منين لك هالحساب؟ حبايبنا، هذا الحساب انا بنفسي سويته. اذا ترجع على قنواتي من قبل سنة، level 1 كان، سويته بشوي شوي والشباب موجودين، يعني ما اشتريته، لا لا، صفر كان. اللي ما يعرف، ودائما انشر عليه مقاطع، ولكن كان عندي مشكلة بالحساب انه ما ادخل تسجيل الدخول فعفته، ولكن هسه رجعنا بقوة. وشكرا لكل شخص يراسلني يقول اترو اجى صناديق الكوريه، صناديق الكورية اكثر كمان يعرف حبايبنا. هاك تفضلوا. شوف شباب، افاجئكم شيء ثاني بدكم تشوفوا؟ إيه. يلا. تفضل شوف شوف. والله جاية بصناديق. ايه. الأنفار السحرية. ومعها قطعة فوق كمان. داخل شيء ثاني، تفضل شوف لي الداسيه بدون اي شيء، تفضل. شوف اللبسة. لا. اي. هاي ليش ما تيجي على العالمية؟ ما اتفقت على اللبسة مالتهم؟ هاي اللبسه قلب. والله حرام. هاك. هاي الكارتات شنو؟ هاي كارت الصوت. 내 이름은 صوت. 고난 سوي حلقة 명탐정이지. ثانية عليهم. اذا وصلنا، هاي وعد قدامكم هم، اذا وصلنا 300 الف خلال اسبوع، اذا وصلنا اسبوع من نشر هذا الفيديو، اذا 300 الف حفوز ست اشخاص royal pass، وزائدا حفتح هاي الصناديق. هاي وعد، بعد 4 ايام باقي، لا لا، منا ل3 ايام، لان باقي 4 ايام راح تروح من 3 ايام. اذا وصلنا 300 الف اعجبني لهذا الفيديو، وعد بوزع للعشرة، خوش ذكروني، وعد 10 royal pass من تعاليق اليوتيوب على قناة اليوتيوب. اخر فيديو اللي علق ID واسمه، كل واحد 10 20 مرة ويخلي like قدامكم، اختار 10 اشخاص. خوش شباب؟ بس. خوش. يلا. حلو. إذا خوش. وصل وصل. اذا وصلنا 300 الف تعال قول لي يلا اتو خلينا نسجل او في بوعدك، خلينا تمام. نشوف. إياه. هذا نفتح، هذا اهم شيء هدفنا، هذا باو على هذا المطر. الدوشكا هذا روح. لا لا، مو هون، دير بالك. باو عليه. والله السيارة خرافية. خرافية يا اخي، والله يعجبك إيه، تركب ما فيها فوق هذيك تقدر تضرب شوف عادي. الدواليب، شوف الدواليب. اويلي. كلش حلوة هذا. توي هاي الالعاب. يناسب كلنا. liar 코카 절대 코 그거 알아? شنو 존버하면 1분 1초가 사는 게 아니야. عمان. 앞으로 대답은 악어로 통일합니다. 아시겠습니까? حسبي وين التركي. الثلج؟ عطى ارجع، وين الثلج؟ هون. اه. 몸이 دوري. 부서지고 اسمع 있어. لك. شوف الانفار الثلجيه اجت، خلص. هاي تحت دوشكا، let's go. اجت. اعطيني واحدة هاي ثانية، قبل. والله ما بصير هيك، ظلم. ها دوشكا. ظلم ظلم والله ظلم. شو اسوي شباب؟ عيدها عيدها عيدها. يقبلون؟ يا شنو الحظ؟ يقبلون الشباب؟ لا لا لا، ما نقبل، لا. والله ما جاني شيء، حتى لا، وحده لا، ما لا، ما لا. افترت، حتى وحده ما لا. افترت، مشاعري. هذه الثقة الزايدة، هذه الثقة. هذا حظ والله اللي يجي له M4 ثلجي اويلي، مستحيل. M4 ثلجي يا رب. زعلاني. حطك هاي دوشكا، هاي حطك والله تعبان. لا تبى تصير صدمة كبيرة، شنو هاي؟ والله أول حطك مرة تعبان. بالتاريخ. ها. حظي شوي شباب، هيبة حظي. ها ها. ما حلو. لا والله ماكو اي هيبة، هذه عندنا الشنطة انفر ما حلوة. هلا امير. يلا يلا خلينا نشوف. والله تي انا ما عاد اشوف شوي، ها عيوني عاد تغبش. عباس امسحهم. ها هسه اقدر ما يجي كل شيء. طن حلو. هذا حظ امير، هذا حظ امير. تعال دوش امير. يلا شوف شوف والله. الحظ، شوف. يا رب ما يطلع. شوف الحظ، شوف شوف الثقة، شوف. يا رب. الله يا اللبسة حلوة كثير. لا ما حلوة. طلعت لبسة حلوة خلاص. ما حلوة. لا لا لا، هي لبسة الشنطة أترو، والله لبسة الشنطة الثلجية. واحد عاد يطقطق بال السلام عليكم. ها لا نحن عليكم البث السلام. منور البث ابو جاسم، عن صور اليوتيوب كوريا. وعليكم السلام، ما هذا يا صديقي؟ هذا حظه. لا ابو جاسم. خاسي اخر شيء تقول لي. أترو والله لا تش- حمود لا، لا، يرجع مو حسابي لي. الكورية. تعال تعال، احلى مفاجأة، بس اكو صوت طقات صوت يمك. صوت شنو؟ صوت طقات، طق طق طق. لا يا لا لا ماكو طق. هذا يجي الحظ. من لك. لا والله دخل المايك وفوته. ابو جاسم شيكه، هذا لعيونك ابو جاسم. هاك. حط mute أبو جاسم. اوي يا شنو هذا؟ Master of Winter Mask. لا حمود شنو الحظ حمود؟ اوه بلوكو. والله اسطورية يا ولك شنو اني؟ انت مشتاقين لك حمود، والله مشتاقين لك. اي والله. هسه الصوت تمام؟ اي هسه ازين. إيه. ويلي باوع. ولكم عمود تعرفون انا legendary دوشكا، اشتعل قلبك، لا تجيبها، لا تعيدها مرة اللخ. شنو هي يا ابو جاسم؟ انا لا اقول تضحك، افتهم عليك. انا اقول حظي ماكو، ابو جاسم مو معي، قاعد يتنمروا علي يا ابو جاسم. ابو جاسم خسي حمود خسي عليهم. حمود لو تشوف حظه بالله راح تشوف الفيديو خلاص ما اقدر. طب عيده عيده، وحد لي حظي، هذا اخذ ابو جاسم، عد لي حظي. هذا حظ، لا حظك ماكو، هذا حظي. لا حبيبي انا حظي الفره القبلة وينها؟ يلا لك هذا حظك، اي شيء اللي قبل. هذا حظك، تعال حظك. يلا خلينا نشوف اترو. لا شنو دير بالك. في اجابه قبلك، دير بالك يقول والله. هذا لابو جاسم. شنو ابو جاسم كم مرة؟ هذا ما بلش ما يريد من يا البداية. شباب، ما يريد ابو جاسم، ما يريد. wow. ما حلو. لك انا ملك التفتيحات باكجات. لك عنوان ما جاي، شو طلع لك حظك؟ شو؟ ما حلو ما جاء حمود. هذا اترو. حظ هذا يا مو رب. اترو؟ اهي إيه. ما تعرف اترو؟ يمه فديت، يمه فديت، شوف شوف شوف. والله ما عليك ولا وعيونك. هذا على حظي، ها. هذا لا امير. انا حظي أبو جاسم. والله امير يخوف. كل اللبسات هل يعني تيف باو عليه هذا الحظ. يلا شوف شوف هذا الي هذا. اي والله. ليش تطلع علينا اترو؟ هذا حظ تيف باو بعين يعني تيف يا رب، لان هذا حظه كلش خطير اليوم تيف. إيه، شوف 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 اللبسة، شوف. كلهم مال بنات. ما قلت على لك أبو جاسم. والخوذة. اوه قلت لك حظه مجنون اليوم، حظه ايه حظه مو طبيعي اليوم. كاملة اجت خلاص. هاي اللبسه بدي يحرقكم فيها حرق، هاي الفرقة الاخيرة. منو؟ ايوه غير. ايه هلا مو دوري. كله يعني شباب شنو هذا؟ يا حساب تفتح شنو؟ رجعت حسابي كوريا ابو جاسم، كان ما اشوف ما اصور مقاطع وما انزل، رجعته. رجعت حسابي واخيرا. مبروك. مبروك قول له. ليش ما برونز أقول؟ عندك. هذا ما اللي قلنا أترو. مبروك. امير بعدين انت. ولا لا انت دوشكا دوشكا دوشكا. دوشكا دوشكا لا، بعدين دوشكا. دوشكا بعدين ابو جاسم. إيه، لا ابو جاسم. كم شنطه طلعت ما يخلصون؟ شباب محضرين تضحكون؟ اضحكوا ها. ها شو ما عندك. شنو هذا؟ ما شو عندك اسوي لا بيه؟ دير بالك ما عندك. يعرف شو اسوي بيه حبي؟ شنو؟ بس بدي قلبي شو اسوي شنو بيه؟ قاتل. حظ ابو جاسم. اترو شيء. نعم. لو تشيل هذيك ال M4 شيل سلاح ثاني هي او هي. يلا هسه هذا حظ ابو جاسم. ايه. عندي حمودي. طفي الكاميرا أبو جاسم. حمودي الا هسه تجيب وقت تفتح الصناديق يا حظ مع اوف اوف اوف. والله احلى حظ عندي. انت منين عندك هيك حظ؟ ها؟ هذا حظي تريد تشوف؟ لا. هذا حظ. تفضل تفضل تفضل. تفضل حمود قلب. ربي حظك حظ السطله مال اللبن. شوف. بس ابو جاسم سطله من اللبن طيب. ها ها. ها حمود. عندك جبتوا الطاوة؟ ما حلو، جبتوا ما حلو، الطاوة؟ ما حلو. ايه ما جابها امير قبلك. إيه. وش شنو هالطاوه؟ وش شنو يلا هالطاوه؟ امير. شيل خليني مني اشوف إيه. حظي. يلا يلا هاي المرة لازم يعني. انا اخر فتحه بحرقكم في حرق الحرق. امير وربي شنو وربي هذا؟ امير. شوف حظي امير شوف شوف. شوف بس انا خلصت حظي وخلصت. شوفوا ستان هوكي شوفوا. شوف. حظه خطير ذيك اليوم. اي والله ما ادري ليش لانه ابو جاسم مو موجود. هاي مال اوني. هاي دوشكا. هذا من شوف هاي النهائية انتم. شوف خلينا شوف نستلمها. ال M4 ما احلى حلو حلوة حلوة. اخويا صديقي شنو هدفك انت هنا؟ والله ما ادري حمودي هاي حظي. هذا شوف هدفك لعد. هدفك شنو؟ M4 هدفك؟ اني حبيبي إيه. والله ما ادري. والله جايين نستكشف ابو جاسم. والله حمودي هدفي هذا. شوف 24000 شده 24000 شده بس نحصل على حسابي الكوري هذا من عندي جوكر. ماكو.